السلام عليكم متابعينا الكرام، متابعين معمل ومعرض موديلات شمري. طبعا حبيت اسوي لكم هذا المقطع يحتوي على جميع الموديلات اللي متوفرة وجاهزة ويتم التسليم خلال 24 ساعة. طبعا هذه الموديلات كلها تكون متوفرة وجاهزة، يعني اي موديل يعجبك تقدر تسحب صورة الموديل اللي نزلت لك اياه بهذا المقطع وتدزلنا، راح ندز لك باقي التفاصيل وباقي الشرح مالتها. طبعا انه خدمة الشد والنقل مجاني الى جميع محافظات العراق، والاسعار ان شاء الله راح نسهل وياكم. انتظرونا موديلات جديدة وخليكم متابعينا، عن قريب اكو موديلات بعد ان شاء الله تنال اعجابكم.